السلام عليكم. اليوم موضوعنا الهارت ميرمرز. قبل ما نبدأ في الموضوع لازم نعلمكم النورمال هارت ساوند قبل ما نبدأ في الابنورمال. We have two obvious heart sounds اللي هي ال S1 وال S2. S1 اللي هي الفيرست هارت ساوند نتيجة للمايترال والترايكاسبيد كلوجر، والسكند هارت ساوند نتيجة للأورتيك والبلمونري كلوجر. زي ما قلنا الفيرست هارت ساوند نتيجة للترايكاسبيد والبايكاسبيد فالف كلوجر، ونسمي هذا الفالفز الاتريو فنتريكولار فالفز لأنها موجودة بين الاتريوم والفنتريكلز. والاس 2 نتيجة للأورتيك والبلمونري فالف كلوجر ونسميها سيميليونر فالف. ليش تقفل الاتريو فنتريكولار فالفز؟ فيسيولوجيكالي عشان الانترفنتريكولار بريشر يزيد ويكون أكثر من اللي موجود في الاتريوم. فلما يزيد الانترفنتريكولار بريشر ويكون أكثر من الانتر اتريوم بريشر راح يسوي لي sudden closure of the atrioventricular valves وراح نسمع الفيرست هارت ساوند. طبعا لوجيكلي انه الفيرست هارت ساوند تسمعه at the beginning of the systole. second heart sound physiologically the pressure inside the heart will decrease وراح يكون أقل من الموجود في الأورطة والبلمونري. And this will lead to the closure of the semilunar valves which will make the second heart sound, and logically it's during diastole. طيب أنا كيف أفرق بين ال S1 وال S2؟ أنا بسمع لب دب كيف أعرف إنه هذه الميترال closure ولا الأورتيك closure؟ There is a longer pause between S2 to S1 than to S1 to S2. يعني بين الفيرست هارت ساوند والسكند هارت ساوند مسافة أقل من المسافة between السكند هارت ساوند إلين ما نسمع الفيرست هارت ساوند من جديد. لبدب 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 لبدب. أتوقع إنه الصورة هذه موضحة بما فيه. كلينيكالي عشان تفرق بين الفيرست والسكند هارت ساوند you should palpate the carotid or the radial pulse. طيب إيش راح تحس؟ If you feel the pulse and listen, this is the first heart sound. يعني إذا سمعت وحسيت pulse في نفس اللحظة هذا الفيرست هارت ساوند. فالمعادلة واضحة، تسمع وتحس هذا الفيرست هارت ساوند، سمعت وما حسيت هذا السكند هارت ساوند. Enough with the heart sound. Let's begin with murmurs. عندنا two types of murmurs, innocent murmur و abnormal murmur. الانسنت ميرمر تسمعها في الأطفال وأثناء الإكسرسايز اللي الشخص مسوي إكسرسايز واللي عندهم هايبر دايناميك ستيت. الابنورمال ميرمر غالبا تكون فالفولار ديزيز أو سيستميك ديزيز مأثر على الهارت فالفز. طيب احنا ليش نسمع ميرمر؟ الميرمر سببها رابيد بلاد فلو، يعني إذا زادت سرعة الدم المضخوخ من القلب صار عندي ميرمر. النورمال فيلوسيتي اوف بلاد فلو از 1 متر بير سكند. اثناء الاكسرسايز ممكن يوصل ل 4 متر بير سكند، فعشان كذا نسمع الانسنت ميرمر. يعني اذا حد سالكم بعدين ايش سبب الميرمر تقولون له رابيد بلاد فلو بيريد. طيب انواع الابنورمال ميرمرز عندنا سيستوليك ودايستوليك. السيستوليك في الاس 1 والدايستوليك في الاس 2. طيب في اساسيات لازم تحفظها زي ما انا اقولها علشان ما تنسى ايش اللي يجي مع الميترال ستينوس وايش يجي مع الميترال ريجير. احنا من البدايه قسمناها S1 و S2. الاس 1 الصمامات الاساسيه اللي تسبب الصوت اللي هي الترايكاسبيد والميترال. زياده على الترايكاسبيد والميترال تضيف حرف الار اللي هو ريجريتيشن. طيب السيستوليك ميرمر قلنا ضفنا عليها الار اللي هي ريجريتيشن. الترايكاسبيد والميترال ريجريتيشن حيسوي لي بان سيستوليك. نيجي للاس 2 قلنا الصمامات الاساسيه اللي هي الاورتيك والبلمونري ضفنا عليها الريجريتيشن سوت لنا ايرلي دايستوليك ميرمر. انت اذا عرفت الاس راح تضرب عصفورين بحجر، هتعرف هذه سيستوليك ولا دايستوليك وراح تعرف الدامجد فالف. نرجع للسيستوليك ميرمرز. عندنا بان سيستوليك وميد سيستوليك وليت سيستوليك. الليت سيستوليك خلوها بعدين. البان سيستوليك تراي كاسبيد ومايترال ريجيرشن، اما الميد سيستوليك تجيب الاورتيك والبلمونري وتسوي لها ستينوسس، يعني تعكس الموضوع. في الدايستول عندي ايرلي دايستول وميد دايستول. الايرلي دايستول قلنا المين فالفز اللي هي الاورتيك والبلمونري ريجيرشن يسوي لي ايرلي دايستول. اما في الميد دايستول انا عكست، اخذت المايترال والترايكاسبيد وسويت له ستينوسس. نرجع للليت سيستوليك ما عندي الا شيء واحد اللي هو المايترال برولابس. الريجريتيشن ميرمر tend to fill the entire phase، اما الايجكشن ميرمر اللي هي في الستينوسس tend to have a start and end point. أنا بكذا خلصت شرح. أتمنى اللي ما كان فاهم فهم واللي كان فاهم فهم زيادة.
If you have any comment or questions, please ask.